بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ محمد صديق المنشاوي. بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. الشيخ محمود صديق المنشاوي. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الشيخ محمد رفعت. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات
مهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ الحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ مصطفى إسماعيل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة. الله يفتح عليك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ سيد السعيد. وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا. بارك الله فيك يا مولانا. بارك الله فيك. الشيخ البنا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. نختم فاصل من كلام الشيخ النشبندي. في بقعة من بقاع الأرض طائرة بسم الله مولانا بنت وهب أنجبت ولدا فأنجبت خير خلق الله إنسانا